سلام. نحن في مؤسسة أسبو نقوم بعلاجات طبيعية. راكم تشوفوا في الفيديوهات نقدروا نعالجوا كل أنواع الألم. الناس اللي عندهم الألم مثلا l'arthrose، عرق النساء، الألم في الظهر، الألم في الرأس، ونستعملوا طرق طبيعية 100%، معناه ما نستعملوش التجريح أو الأشعة أو مواد، كل شيء طبيعي. في مؤسسة أسبو كذلك نستطيع علاج مثلا المشاكل تاع la tension، اللي تكون عنده la tension طالعه نهبطوها له، ولا العكس هابطة نطلعوها له. ونقدروا كذلك نعالجوا المشاكل النفسانيه، الناس اللي عندهم الخلعة، الناس اللي عندهم الفجعه، الناس اللي عندهم مثلا نوبات الهلع، نوبات الخوف، الناس اللي عندهم القلق، الاكتئاب، la dépression، كل هذه الامور نعالجوها في مؤسسات اسبو. نعالجو كذلك المشكل تاع les varices، الدوالي، بطرق طبيعية. حتى مشاكل السحر والعين تقدر تمشي بهذه الطرق الطبيعية، لأن في مؤسسة أسبو نستعملوا إما العلم الصيني، la médecine chinoise، عن طريق الإبر الصينية، أو نستعمل العلم النبوي عن طريق الحجامة وأنواعها، والحجامة هي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. ونقدروا نستعملوا العلم الحديث. العلم الحديث راه يستعمل بزاف حاليا علم الطاقة، وحنايا أسبو معروفين أننا نحو الطاقة السلبية، والطاقة السلبية موجودة في أي جسم، في أي إنسان، كبير ولا صغير، إما أو لا راجل، كاع عندكم طاقة سلبية. حنا في أسبو نستعملوا طرق طبيعية باش نحو هذه الطاقة السلبية بدون ألم، بدون تجريح، بدون أجهزة، وبدون أشعة ولا مواد. هذا هو le principe تاع أسبو، أننا دائما نستعملوا طرق طبيعية. تحب تجي عندنا في وهران، انا موجودين في وهران ببلجيم، طريق جديدة تاع السويام، en face centre commercial Bleu Blanc، quatrième périph، l'autoroute quatrième périph، وهران. مرحبا بكم. تحبوا كذلك تجوا عندنا في تونس، انا موجودين في اريانا في تونس. المؤسسة اسبو موجودة في الجزائر وموجودة في تونس. نستعملوا طرق طبيعية. في الجزائر الحصة مهما طالت مع المريض دائما 2000 دينار، 200,000 la séance، هذا مكان. وفي تونس la séance مهما طالت ب 40 دينار تونسية، معناه 40 DT تاع تونس. مرحبا بكم عندنا.